مرحبا زملاء الكرام، الله يسعد أوقاتكم يا رب. بهذا الفيديو بنحكي على الديفرنسيال دياجنوزي بالهوستن، شو التشخيص التفريقي مع السعال. ممكن بالامتحانات يجينا قصة سعال بس، هون يكون عندنا فكرة شو العناوين اللي لازم نفكر فيها علشان نعرف إنه شو الأسئلة اللي راح نسألها ووين راح نتوجه. أنا زميلكم محمد الحزوري، وأنتوا على قناة الدوتش فور ميديسينا. بتمنى ما تنسوا دعم قناتي باشتراك وشير وتعليقات ونشر الفيديو لزملائنا، وأي تعليق منك صغير أو أي لايك راح يفعل القناة أكثر على يوتيوب. بتمنى ما تقصروا معي بهذا الموضوع. ما هو تعريف الهوستن؟ سؤال. هوستن ist ein Reflex، هو منعكس من مين؟ der durch die Reizung efferenter Fasern des Nervus glossopharyngeus اللي هو Zungenrachennerv النمرة 9 und Nervus vagus اللي هو Umherschweifender Nerv entsteht. شو يعني هذا الحكي؟ أن السعال هو منعكس ناتج عن تحريض أو إثارة الألياف الصادرة عن العصب التاسع البلعوم اللساني اللي هو Zungenrachen Nerv، وعن العصب العاشر اللي هو بسموه العصب المبهم Umherschweifender Nerv. Seine Aufgabe besteht darin, die Atemwege frei zu halten. يعني شو وظيفة هذا الرفلكس؟ وظيفته أنه يترك الطرق التنفسية مفتوحة ونظيفة وما فيها شيء. Hosten kann ausgelöst werden von Veränderungen in Rachen، يعني ممكن هو يكون محرض بتغييرات في الراخن في البلعوم، كيلكوبف في الحنجرة، تراخيا في القصبات، und Bronchien وفي القصيبات الصغيرة، and der Pleura كمان ممكن الجنب أي إثارة له يعمل الغشاء الجنبي يعمل تحريض للسعال، am Hostenzentrum ولتحريض مركز السعال، oder durch Reizung des äußeren Gehörgangs، يعني حتى أحيانا تحريض المجرى السمعي الخارجي بيعمل سعال. هلا فيما يتعلق بالسعال ممكن نراجع موضوع الهايزاكايت البحث الصوت، والأوسفورف القشع والبلغام، والهيوموبتوزي النفث الدموي من الرئة. هلا بنجي للأورزاخن الأسباب اللي هي مصدرها أو في مجال الهلس نازن أوغن أسباب الأذن أنف حنجرة، زينوزيتس التهاب الجيوب سواء الجيوب الفكية ولا الجيوب الجبهية أي جيوب، أدينوإيدة. لو جينا لتعريف شو يعني تعريف أدينوإيدة هي شبيه بالغدة أو ما بعرف بسموها بالعربي دغوسن إليشيس فاكستوم، يعني هو تورمات شبيهة بالغدد فون شتركتورن من أي بنية أي تركيبات، زينونوم الشبيه له فودي هوبابلازي دير راخن ماندل، يعني ضخامة اللوزات البلعومية بيسموها أحيانا أدينوإيدة. بالعربي يمكن بسموها الشغل بيقولوا خاصة عنا باللهجة السورية بيقولوا ناميات، هيك بسموها ناميات يعني شبيهة بالغدد، هن من اللوزات نفسهم شيء شبيه باللوزات. من الأسباب الأخرى بمجال الأذن أنف حنجرة هو التونزليتس، يعني التهاب اللوزات، انفكتة دير أوباغن لوفتفيجي اللي بيحرض السعال كمان هو الانتانات أو الأخماج الجرثومية في الطرق التنفسية العلوية، أو باللارينجيتس في الحنجرة. كمان من مسببات السعال هو وجود اللارينكس كارسينوم سرطانات الحنجرة. لو طلعنا على مجال الآتمفيجي واللونكن للطرق التنفسية والرئتين، شو هي الأسباب اللي بتعمل سعال؟ أول شيء الأسباب النشت انفكتيوزة، يعني الأسباب غير الإنتانية غير الجرثومية. أول شيء عنا فريمد كوربر الأجسام الأجنبية سواء في البلعوم أو في الرئة. السبب الثاني برونكيال أدينوم هي الأورام الغدية في القصبات، أودا كارسينوم
أو حتى السرطان. الأستما برونكيالي الربو القصبي كمان بيعمل سعال. لونجين فيبروزا التليف الرئوي. لونجين امبولي الصمة الرئوية. بنويموتوراكس استرواح الصدر. هيرتز انسوفيتسيانس قصور القلب. راوخا هوستن السعال بسبب التدخين المدخنين. ولو بقينا في مجال اللونجين في أسباب عنا انفكتيوز الأسباب الجرثومية. التراخي إيتس التهاب القصبة الرئيسية. الفترورة. البرونشيتس التهاب القصبات. بنويموني التهاب الرئة وذات الرئة. الكويش هوستن اللي هو بيرتوسيس السعال الديكي. الغبة القريبات بأنواعها. مازارن اللي هو الحصبة. المازارن هي الغوتيلن هي الحصبة الألمانية. السعال. البرونشي اكتازين توسع القصبات اللي هو معناه Ausweitung der Atemwege. كمان من الأسباب لونجين أبتسيتس الخراجات الرئوية. والتوباكولوزة السل الرئوي اللي هو معناه لونجين شفيند زخت. في أمراض كمان بالميديا ستينال بسموه بالمنصف، يعني هذا المكان اللي خلف القص اللي بين الرئتين. ممكن هاي الأمراض تعمل سعال. منها ميديا ستينال تيومور الأورام المنصفية. أورتن أنيوريزما الأم الدم الأبهرية الأورتن أنيوريزما اللي هو تعريفها أوزاكونج دير هاوبت شلاج أدا. الأوزاكونج يعني هو تمدد على شكل كيس للشريان الرئيسي. السبب الثالث هو الأوزوفاغوس دي فيرتيكل الدوالي المرئية اللي هو تعريفها أوسبوختونجن انتفاخات در شبايزاغوغن فاند في جدار المرئي. والسبب الأخير هون اللي هو هياتوس هيرني فتق الحاجز اللي تعريفه سفيرشفيلبروخ. هلا بنجي على فقرة دياغنوزفايزندي بجلايت زومبتومي، يعني الأعراض المرافقة الدالة على هوستن توب على نوع السعال. Oft weist die Art des Hustens auf die Ursache hin، يعني غالبا يشير نوع السعال إلى سببه. الفارينجيال هوستن السعال البلعومي wegen seiner Schwäche بسبب ضعف السعال auch als Husten oder Rauschbeeren bezeichnet، يعني هذا السعال بيظهر على شكل سعلة خفيفة أو نحنحة، هذا بكون مصدره البلعوم. Ausgelöst durch Schleim am Kehlkopfeingang، يعني هذا بكون المثير تبع هذا النوع من السعال هو المخاط الموجودة على مدخل الحنجرة oder Trockenheit der Rachenschleimhaut أو جفاف منطقة البلعوم. Bei akuter oder chronischer Pharyngitis في التهاب البلعوم الحاد أو المزمن. leichter Bronchitis التهاب قصبات خفيف. und als tickartig fixierte Angewohnheit كمان كعادة ثابتة على شكل تيك. هلا هون نشرح شو معنى تيك. تيك حسب تعريفها الطبي regelmäßig oder unregelmäßig، يعني منتظم أو غير منتظم. wiederkehrende متكرر متناوب. und teilweise komplex motorische Kontraktion هو تشنج حركي معقد جزئي غير منتظم كذا، يعني بسموها بالعربي العرة. عرة يعني شلون؟ انه مثلا واحد عنده غمزة عين متكررة، الجفن العلوي ضل بيرف مثل غمزة، طبعا بدون إرادة منه أو بإرادة، المهم في شيء متكرر. هون التيك ارتيش هون بالسعال بتكون متكرر مثل العرة، يعني مثل التك، يعني كيش هيك، يعني أحيانا بتكون على شكل تيك ارتيش. هلا بنيجي على السعال اللي هو أينفخا فويشتا هوستن، يعني سعال خفيف رطب. لو كغير
مثل لاوتا هوستن، يعني سهل متوسط الصوت، سعال سهل متوسط الصوت. durch den Bronchialschleim gehört wird، بيكون سببه أو ينتمي للمخاط القصبي. by bronchitis بالتهاب قصبات und bronchiectasin، وفي حال توسع القصبات بنشوف هذا السعال أينفخ فويشتا هوستن. هلا عنا سعال أينفخ تروكنا هوستن، سعال سهل بس جاف. هو رايز هوستن يعني سعال مثار by den kein Schleim gehört wird، ما في عنا مخاط حتى يثير هذا السعال. tritt bei gesunden auf، هو بيحدث عند الأصحاء beim Übergang aus kühler Luft in einem warmen Raum، بالتنقل بين جو بارد وجو دافئ. und bei erregungsbedingter Steigerung der Atmung، يعني أو زيادة نسبة التنفس أو زيادة شدة التنفس. als Krankheitszeichen im Frühstadium einer Bronchitis، يعني هو كعلامة مرضية بدئية في المراحل الأولى للبرونشيتس التهاب قصبات. كمان باي لارينجيتس التهاب الحنجرة und laryngotracheitis أو التهاب الحنجرة والقصبة الرئيسية الرقامة. باي فريمدكوربر أسبراتسيون كمان في استنشاق الأجسام الغريبة. زوفي باي بلوريتس في التهاب الجنب. في عنا هون نوع سعال أنت بروخنار أنت دروكتا هوستن، يعني السعال المكبوت infolge einer Schmerzempfindung oder Luftnot wird der Hustenablauf plötzlich abgebrochen. هذا السعال المكبوت أو السعال المقطوع بيصير بعد وجود ألم أو ضيق نفس. هذا ضيق النفس بيقطع سير السعال. هذا النوع من السعال المكبوت والمتقطع بنشوفه باي بلويروبنويموني في التهاب الجنب والرئة، بلويريتس سيكا. بالفراكتورن der Rippen oder Wirbelsäulengelenke، يعني في كسور الأضلاع أو كسور مفاصل العمود الفقري. كمان بنشوفه بالإنسوندونكس كرانكهايتن im Oberbauch، يعني في الأمراض الالتهابية في البطن في القسم العلوي من البطن. السعال كروب هوستن السعال الخانق أو بسموه الخانوق أحيانا. افتجا بيليندا هوستن يعني سعال نباحي شديد. مت انسبيراتور يعني شيء شهيقي أو بين قوسين ستريدور. توبيش فور إركرانكونجن ديس كيلكوبف هو نموذجي لأمراض الحنجرة والدفتريا اللي هي التهاب العوم بالدفتريا. نكمل هون هذا المقطع. بسودو جروب يعني الخانوق الكاذب. لارينجيتس زوبوغلوتيكا يعني التهاب الحنجرة تحت لسان المزمار. بلوتسليش einsetzender Nächtlicher سعال ليلي فجائي الحدوث. mit Erstickungserscheinungen مع علامات تشير للاختناق ثم يشبه الجريب. شارلاخ اللي هي سكارلاتينا يعني الجمر الخبيثة. مازرن غوتيلن الحصبة الألمانية. كويش هوستن اللي هي برتوسيز السعال الديكي. Wahrscheinlich liegt eine lokale und allgemeine Disposition vor، يعني ممكن يكون هناك استعداد موضعي أو عام. Krampfhusten es kommt anfallweise zu einer Serie von Hustenstoßen، غالبا يأتي على شكل نوبي لسلسلة من الهجمات السعال. باي كويش هوستن السعال الديكي. موقف فيستسيدوزي التليف اللي في الكيسي يصيب الرئتين. شفيرر ايتريغا برونشيتس يعني التهاب قصبات الحاد أو الشديد القيحي. برونشيكتازين توسع القصبات. دواء ديس هوستنس يعني مدة السعال. Auch die Dauer des Hostens gibt
جبت دياجنوستيشن هينفايزه، يعني كمان مدة السؤال ممكن تعطينا مؤشر تشخيصي. مثلا أكوت السؤال الحاد bist du 3 Wochen لمدة 3 أسابيع. شو بتكون أسباب؟ انفكت الانتانات الجرثومية أو الفيروسية، لونجينيمبولي الصمة الرئوية، اسبيراتسيون الاستنشاقات، الهرتز انسوفيتسيانس أو قصور القلب. بالسعال المزمن لأكثر من 3 أسابيع هرتز انسوفيتسيانس mit Stauungslunge، يعني قصور قلب مع احتقان رئة، كرونيشة برونشيتس التهاب القصبات المزمن. لما بكون مع السعال في شميرتسن في آلام، آتم أبهنجيج شميرتسن مع دوس بنو ضيق نفس مع وجود ألم يتعلق في التنفس بحركة الجدار الصدري، يعني ممكن نشخص لونجين إمبولي الصمة الرئوية. وإذا كان عندنا كورسفريستيجا بروس شميرتس ألم صدري قليل المدة مع وجود دوسبنو ضيق النفس، ممكن يعطينا إشارة للبنوموثوراكس استرواح الصدر، يعني وجود هواء في الجنب. لما بكون في عنا سعال مع شبوتوم مع أوسفورف يعني قشع، إذا كان هذا الشبوتوم كان جلبلش جونس شبوتوم يعني أصفر مخضر، فور أليم مورجنز ناخدم أوفشتين أكتر شيء لما يكون صباحا وبعد الاستيقاظ مع وجود آتومنوت تسيانوزي ضيق نفس مع زرقة بوليجلوبولي بوليتسوتيمي كثرة الكريات الحمر. هذا ممكن يشير إلى كرونيشة برونشيتس التهاب القصبات المزمن. لحد هون بدي هذا الفيديو زملائي الكرام، تحياتي لكم. لا تنسوا دعم قناتي باشتراك وشير وتعليقات، هذا فضل منكم رجاء. أنا زميلكم محمد الحزوري وسلامات.